هذا القرض قالوا له كاين دعم ديال 10,000 ريال دار جلابه مقطعه باش ما يقولوا شراه فقير 500 درهم ديال الدعم ومشى دفاع الأوراق ديال الدعم وقابلوا له الأوراق وصوروه وقاده وقالوا ليها سيدي نهار ديجيك الكود غادي نمشي لا خوه والدعم من البنك. مشى البنكه ديال الكاش بلوس واخد الفلوس وعجب الحالة وبقي غادي. قال لك أسيدي غيبقى يشوت الفلوس ديال الدعم دائما واحد راه بحسابه 10,000 ريال كي تسمى 500 درهم مغربيه غيبقى يشدها كل شهر وبيبدا يحسب ويدير شي حسابات باش يبقى يتخلص دائما قوانين ديالها وكتشوف شكون يمكن له يستحق وشكون ما يستحق، شكون عنده البوطه وشكون البوطه وشكون ما عندوش الأراضي. في الآخر غدرق به وغارفو كي تخلص كل شهر كيشيد 500 درهم ديال الدعم، ولكن هو كان كاذب عليهم كيقول لهم ما عنديش الأملاك وفقير ومزلوط، ولكن دولتك تراقب القوانين ديالها وكل شيء. مشى هو عباء تعبئه في التليفون ديالهم عند مول الحانوت وطلع له المؤشر وتسقط له الدعم وما بقرش يتخلص من الدعم ويطلع له الدم وتعصب ويبدأ يخوت وما خلما دار. وقال لك أسيدي غيحيح في الأرض وفي الشنط. آخر لحظه قال لك غيمشي عند الشرطة باش يعطيوها حقه.